المدخل الشرقي لبلدية متليلة. نرحب بكم. بديت ادخل ميدان، روح شوف هذا الشطر. هذه حديقة بقرب الواد تم تدشينها مؤخرا. شو الله يبارك، هذه في واد تليلات، منتزه ترفيهي للأطفال، حاجة مليحة. نشكروا رئيس البلدية والسلطات المعنية على هذا العمل الجبار اللي قاموا به وفكروا فيه. هذه كانت بلاصة خاوية معمرة تراب معمرة حجر ما تصلح لوالو، راهم صنعوها ما شاء الله للأطفال باش يلعبوا. ها دخلت متما ترى. هيا دخل تلعب، شوف ما شاء الله، لا في الأرجوحة. ما شاء الله حديقة جميلة، إن شاء الله غير يحافظوا عليها. هذا مكان حتى الملعب الجواري معشوب اصطناعيا، أنا نشوفوا فيه من بعيد. هاي الأرجوحة، الألعاب، ما شاء الله. إن شاء الله المواطنين يستحفظوا، الدولة راه خدمت وسقمت وربي يجازيهم، ولكن المواطن يربي الأطفال تاعه ويخدموا مليح وما يفسدوش. ماشي واحد يفسد وكي تنهيه يجيبوه يقول لك بشي تاعك تاع الحكومة ما تدخلش روحك. لا، لازم يكون عندنا الحس المدني. الحس المدني حنا واش يلزمنا؟ يلزمنا الحس المدني. الدولة راه تخدم، المواطن لازم يكون عنده الحس المدني وما يفسدش ويربي ولاده باش ما يفسدوش. شوفوا الملعب، اروح اروح، ها شوف ديك الصاد، اروح شوف الصاد، معليش غير بالله شوفه. ها الملعب كملوه ما شاء الله، ما شاء الله. الملعب ملعب جميل، خاص غير الناس تستحفظ هذا المكان، يستحفظوا عليه وصاي. المكان جميل رائع روعة.